مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. امن تذكر جيراني بذي سلام، ما زلت دمعا جرى من مقلة بدمي. ام هبت الريح من تلقاء قذيمة، وام البرق في الظلماء من عظامي. فما لعينيك ان قلت كفى همتا، وما لقلبك ان قلت استفق يا ايمي. ايسب الصف ان الحب منكتم، ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل، ولا اركت لذكر البدر والعالم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدم والسقم؟ واثبت الوجد خطي عفرج وضنا مثل البهار على خديك والعلم. نعم سار طيف من اوفى الرقني، والحب يعترض اللذات بالالم. يا لئيم في الهوى عذري معذره، مني اليك ولو انصفت لم تلومي. عادتك حاليا لا سري بمستثير عن الوشاة ولا داعي بمنحسم. ما حضني النسع لكن لست اسمعه، ان المحب عن العذل في صمامي. اني اتهمت نفسي هالشيب في عذل، والشيب ابعد في نسع عن التهم. فان امارتي بالسوء قد عضت من جانها بنذير الشيب والهرم. لو كنت أعلم أني ما أوكره كتمت سرا بدالي منه بالكتم. بل لي برد جماح من غوايتها، كما يرد جماح الخيل بالنجوم. فلا تلم بالمعاصي كسر شهوتها، إن الطعام يقوي شهوة النهيم. والنفس كالطفل إن تمله شب على حب الرضا، فاسرب هوى حاذر ان توليه، ان الهوى متى ولى يسمي او يسمي. ورأي هواي في الامل سائمة، وان هي استلت المرعى فلا تسمي. كم حسنت لذة للمرء قاتلة، من حيث لم يدري ان السم في الدسم. وشد سائس من جوع ومن شبع، فربما شر من الدخم. واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارب، والزمهم يد الندم. وخالف النفس والشيطان واعصهما، وانهما محضاك نسعم التائب. ولا تطع منهما خصما ولا حكما، فانت تعرف كيد الخصم والحكم. استغفر الله من قهر بلا عمل، لقد نسبت به نسلا للحكومي. أمرتك الخير لكن ما دمرت به، وما استقمت فما قولي لك استقيمي. ولا تزوجت قبل الموت نافلة، ولم أصلي سوى فرد ولم أسمي. ظلمت سنة من أي ظلم إلى أن اشتقت قدماه الضر من ورمي. وشد من سغب أشاءه وطوى تحت الهجرة كشحم مضرب الأدم. وروادته الجبال الشم من ذهب عن نفسه، فأراها أيام شمم. وأكدت سده فيها ضرورته، إن الضرورة لا تدعو على الإسلام. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولا ولم تخرج الدنيا من العالم.
هوان وينهزم. ودلس في صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم. ما ردها ندبت البنير غصبا وأضرب العصا حد العصب النغم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان بالكرم والأهل والصف. ثم التابعين فهم أهل الصفا والوفا والعلم والكرم. واغفر لقارئها واغفر لسامعها. لقد سألناك يا ذا الجود والكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلون في المسجد الأقصى وفي الحرام. ورحمنا وانظر إلينا.
المجرد بهتمتان بها
خير قاضي
اللهم كما جمعتنا على ما يرضيك حل بيننا وبين معاصيك، اللهم واجعلنا من المتحابين فيك، اللهم اقطع كل قاطع يقطعنا عنك ولا تقطعنا بالأغيار عنك رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا ما كان صالحا، وأصلح منا ما كان فاسدا، وأصلح فساد قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا وزكي نفوسنا ولطف أرواحنا يا مولانا يا سميع يا قريب يا مجيب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ولا تجعلنا يا مولانا عن ذكرك ولا عن طاعتك من الغافلين. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا حامدا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وشفاعة سيد الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة وأتم السلام. اللهم ارزقنا رؤية الحبيب صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما. اللهم اللهم واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا أرحم الراحمين. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا منا ولأرباب الحقوق علينا ولصاحب هذا المكان وزوجته وأولاده ومن يلوذ به، ونسأل الله أن يتم في هذه البقعة المعهد الشرعي ليكون صرحا ليقرأ فيه ويتلى فيه كتابك ويتعلم فيه دينك، وليتخرج منه طلاب علماء عاملين ينتفع بهم في الأمة يا أكرم الأكرمين. وللحاضرين ومن يلوذ بهم وأزواجهم وذرياتهم وأصولهم وفروعهم ولكافة المسلمين، اللهم واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء محفوظا بحفظك وأمانك وسائر بلاد المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله.